عمر ده شيلوه برا من المنادى ده. يلا يا كيان، يلا. شفتي؟ تتذكري لما عملنا له الأغنية؟ غنى له هاي، كيف ما متذكرة؟ أي والله، أنا كنت عملنا بفتح بس على التيك توك. ايامنا ده كان حلو يا اخي، ايامنا ده كان حلو. أي والله، رغم المشاكل. حسي راح افضل نسألك، انت حسي ما كان زوجتيه، يعني انت يعني كيف؟ ما فهمت الزواج ده هيقعد كيف انت؟ هسي ما في معزون، أنا هسي مدياه حدود، يعني في حاجات ما يقدر يسويها. زي شنو كده؟ زي يعني ما يحصل لي خلاص نمشي، هو ما ساكن برا، بقول له لا، يعني برفض. عرفتي؟ فما يقدر يجبرني على حاجات كثيرة. لا، هو ما بجبر لانه خواجي، انا ما بتكلم، هو خواجي ما بيجبرك، هو امريكي ما بيجبر في حاجه مثلا انت ما دايراها. لكن انت لقدام، يعني انا ما بعرف الزواج ده بيتم كيف يعني؟ بمأذون. كيف بتم كيف؟ بيتم مأذون، لكن انت هتقعدي زمن طويل، مثلا زمن طويل تقعدي بعيد، مثلا في عدة، ولا بس مثلا انت يعني يقوم بس طوالي يتزوجك كده؟ انا لازم ده اشوف لي شيخ يجي يفتح لنا فتية في الموضوع ده. ما في لا. زول ما شيخ هنا؟ ما هو بس يعني تربيته كده، لكن يعني ما يقدر يسوي. ها؟ ما في بيننا حاجة، يعتبر هو اللي نحن عملناه. والله يا ناس كتير اكتبوا لك صح؟ تاب وعايزني بالحلال، عادي، وين المشكلة؟ والله. شوفي كيف. طيب الناس لا لا، كيف؟ لا، ما هي قالت كده. قال لك صح، ما صح، خلاص. يا مرة الراجل يا أخي، الولد كيان ده جا الزول بتاع القصة بتاع الشيخ جا تحت. ارفعوا كيف؟ عليك الله، عليك الله، يعني انت ما عندك اشراف؟ الشبكة بتاعتي كعبة، ما داري يرفعها. ارفعوا كيان. أنا قبل ما سلمت عليه، ولكن ما قال داير يجي يحكي. تعال يا كيان. عبد الصمود كده ارفعه.